Jamais صرا فيها problème. وكان يا ربي genre كي صرا problème، يصرا problème واحد وفي ما بينش شحال من شهور، وتو كيجيو كامل على ضربه. Mais bon، كي يجو كاع فايس يجو كامل على ضربه ولا ما يجوز. المهم الحمد لله على كلش. المهم كيما يقول لك، صحيحتنا لاباس، هذاك هو الصح. واحد وش يحب يقول لك، الصحة ما تشراش. Oui، تهضر كي العجايز، ما قلتلكمش. Sinon دوكا هاتيك راني حندي معايا بوبو parce que مسكين ماهوش كاع يخرج، نحطوه في ال sac. J'espère que ما يقولوا لي والو، parce que la dernière fois كي رحت لل garde قالوا لي garde il est interdit. Sûr que chaque fois كنت نديه jamais كانوا يقولوا لي interdit، وقالوا لي interdit خليه في الطوموبيل. قلت لهم بوبو نخليه في الطوموبيل؟ Jamais de la vie، impossible بوبو يقعد في الطوموبيل. Voilà voilà، هذا ما كانش صرا جديد في حياتي. الدار راهيك واحد الحاله. غدوه ان شاء الله نوض معوله عليها ان شاء الله باذن الله، لحينا الى نوضنا حيين، نوض نواسيها، نخملها. الغبرة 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 الغبرة، en plus زعما صبت الشتا، فهمت؟ الغبرة هذه من تجي. ما نزيدش ريحه، حتى نكمل نلبس. لبست هاد la jupe، قلبتها parce que ما ولاتش تجيني. لبست هذا ال col manteau parce que كنت لابسه الصباح هذاك ال col manteau، خفت دوك هذيك نبدل ونمرض. راح نزيد فوقهم هاد التريكو تاع الصوف. Je sais pas. اي بوبو، ja du gehst nicht، alles gut. اي واش صوتي الطير الجنح تحلق. I like it. وما نزيدش veste parce que déjà راني لابسه، je crois بزاف. I think it's too much. Je sais pas ولا نزيد لهم سنسة ولا لا لا.